الدرس الأول من سلسلة تعليم النشء الصغير الفقه الميسر. الطهارة واجبة أمرنا الله سبحانه وتعالى بها، إذن يجب علي بعد قضاء الحاجة أن أنظف مخرج البول والغائط بالماء الطهور. من الطهارة الوضوء، فيجب علي أن أتوضأ بالماء الطهور قبل الصلاة. من الطهارة إزالة النجاسة بالماء عن البدن والملابس ومكان الصلاة.